بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. معكم حداد عبد الرؤوف. شفتوني ديجا في فيديو تاع لي زانسكريبسيون تاع ماستر ايتاب باغ ايتاب. اليوم راح نواسيو انسكريبسيون تاع دكتوراه ايتاب باغ ايتاب. قبل ما نبدا نسجل لازم نقول لكم التواريخ كامل اللي راح يجوز عليها التسجيل ديالكم. عندكم لو ديبو تاع الدوسي راح يكون بين لو 16 9 حتى ل 25 9. Traitement des dossiers راح يكون بين le 25 et le 39. Résultat du traitement راح يكون le 1er 10. Examen des concours راح يكون بين le 1er 10 et le 7 10. Liste définitive des candidats راح يكون بين le 7 et le 10. Non, le 7 10 voilà. Organisation des concours راح يكونوا بين le 8 10 et le 31 10. بعد proclamation des résultats راح يكونوا بين le 3 11 et le 10 11. Inscription définitive راح تكون بين le 10 11 le 10 11 et le 25 11 2018. دوكا نبداو نسجلو. بون الحاجه الاولى لازم نعرفوها سي كو تقدروا تواسيو تحلوا كونت تكليكيو انسكريبسيون ou bien تكليكيو هنا créer un compte. c'est la même chose. تخرج لكم اون باج هكذايا تعمروها بكامل لي زانفورماسيون ديالكم نون برينون اني دو باك ماتريكول دو باك ايميل ديالكم كونفيرمي الايميل ديالكم مود باس بعد كونفيرمي لو مود باس. راني ديجا عمرته هنا نصها. بون الايميل ديالي راح نبدلو. كي تكملوا تعمروا لي زانفورماسيون ديالكم كامل كيما راكم تشوفوا هنايا كليكيو جو سوي با ان روبو ونجاوبوا على هادية ديفونتور دو ماغازان. خرجت لي هنايا لا ميم كيما تاع الماستر. بون راكم تشوفوا كاين هنا 3 نديرو فاليدي. مور ما نديرو فاليدي تخرج لنا هادي نايك فير نواسيو اونغيجيستري. مور ما وسينا اونغيجيستري راكم تشوفوا création de compte. Le compte est créé et activé automatiquement. Il faut imprimer votre compte d'accès obligatoire. هنايا باسكو الناس بزاف تنسى الايميل اللي داراتو الامور اللي دارتها كامل. Veuillez cliquer sur mon dossier dans le menu de gauche et suivez l'étape suivante. مور ما نكليكيو على imprimer votre compte هنايا راح تطلع لنا بي دي اف فيشي بي دي اف هاوليك هي لي زانفورماسيون هكذا باش ما يتبحر لكمش. بزاف الناس في الماستر تبحر لهم. ندخلوا دوكا مون دوسيي. هنايا قال لك امبورطون لا فوتو ديدونتيتي اي اوبليغاتوار. في الماستر ما كانش اوبليغاتوار. كي تكليكي يجوز نورمال. دوكا حنا نكملوا لي زانفورماسيون ديالنا هنا نون اغاب ليو دو نيسونس نيميرو تيليفون كامل لي زانفورماسيون ديالكم. مور ما عمرنا كامل لي زانفورماسيون بون نسيت لا فوتو ندخل نوسيو فوتو اللي جات ما على باليش اسكو عندي لي فوتو ولا ما عنديش. بون كي كملنا هكذا اونريجستري دوكا نواسيو نفاليديو لي زانفورماسيون ديالنا. لي زانفورماسيون دوكا تفاليداو مور اونريجستري ولا كلش فاليدي تصاور لي زانفورماسيون كامله. دوكا نديرو سويفون. نروحو ليطاب دوزيام كورسوس. نتايا LMD ولا كلاسيك ولا باك بلس 5 اي بلس. هادي زادوها جديده LMD عندهم لي زوبسيون وحدهم وكلاسيك عندهم لي زوبسيون وحدهم اللي عمرو. دوك هنايا نعمر كلش هنا رابيد ومن بعد نقول لكم واش راح يصير من بعد. نعاودو نديرو اونريجستري. لازم لي زانفورماسيون كامل يكونوا اكزاكت. enregistrement avec succès. دوكا نديرو فاليدي.
رانا في ليطاب 2. صح، درت انا فاليدي وغلطت في كاش بلاصه من هادوما، واش ندير؟ سهله، توسي برك انولي لا فاليداسيون، تعاود تحل كلش، يتسمك تقدر تعاود كوريجي واش حبيت وتعاود توسي اونجستري فاليدي. وكنديرو سويفون. هنايا نعمرو كامل لي فيشي، هنايا راهو كلش اوبليغاتوار، كامل لي فيشي. كوبي دو ديبلوم دو بروميير سيكل، وشنو هو؟ ليسونس. فوالا راه طلع الاولاني هذايا، ونديرو دوكا كامل هادوما كيف كيف. غولفي دو نوت تاع الباكالوريا ماشي الباك، لو غولفي دو نوت، اتيستاسيون دو كلاسمون او تيتر ايكيفالون. هنا اتيستاسيون دو كلاسمون وين مكتوب؟ لانكس. مكتوب كلاسمون ديالكم في التخصص، وكلاسمون ديالكم في تسماك في كلش، الترتيب ديالك في الكلاسة والترتيب ديالك في التخصص، بليس لا نوت ديالك. وكوبي دو ديبلوم دو ماستر، انا باين هنا كيكتب او تيتر ايكيفالون هادوك بليس 5. دوكا نكملو نعمرو الباقي. فوالا كيطلعنا كامل لي فيشي ديالنا، نواسيو اونغيجيستري. قبل ما نكليكيو اونجستري، اذا غلطتو في كاش فيشي هنايا ولا يتسمى غلطتو في كي ديبوزيتو لي فيشي، تقدر تعاود تكليكي برك على ديبوزي لو دوكيمون وتستنى شويه برك، تعاود ترفد دوكيمون جديد فوق الغلط. هذا ما كان. كليكيو اونجستري افيك سوكسي، فاليدي. كما قلنا من قبيله كي نكليكو على فاليدي وحبينا نعاودو نوليو باش نبدلو حاجه، انولي لا فاليداسيون، هذا ما كان. دوكا نواسيو سويفون. سويفون هنا فيش دو كونديداتور، هنا تخير الجامعه اللي راك حاب فيها تقرا. هنا تقدر تخير نورمالمون حتى 4 جامعات. لو كونديدا دوا شوازيغ ان سول كونكور با فيليير. فوالا يتسمك هنا واش تواسي تخير تخصص واحد برك. تسمك ما تقدرش بار اكزومبل تخير تخصصين في جامعه واحده، في كل جامعه تقدر تخير دوسي واحد، تخصص واحد. نبداو نخيرو دومين ديالنا. سيونس، انايا بون نواسي سيونس هيومان اي سوسيال، باسكو سيونس هيومان اي سوسيال. فيليار علم النفس. فوالا العلوم الاجتماعية، علم النفس. établissement université. بون نكتب الجي 2 ديراكت. كونكور. بون في الجي 2 يورولك واش حلو فيهم برك، هذا واش حلو في الجي 2. تخير هكذايا ونواسي اونجستري. لازم تواسي اونجستري قبل باش نفهمك في حاجه. دوكا يخرج ميساج هنا احمر اذا كنت غلط، واذا ما كنتش غلط يقول لك كمل انيوري لو ميساج. هنا ما خرج والو، اكسبتاو. فوالا ما نقدرش نخير دوكا سبيسياليتي واحده اخرى انايا في الجي 2، خلاص الجي 2. ولا تقدر تسبريميها منا. دوكا حبيت نزيد جامعه واحده اخرى، واش لازم ندير؟ نكليكي نوفو. فوالا نعاود نخرج هنا، يخرج لي هدايا. الجامعه الاولى خيرتها، فوالا مكتوبه هنايا. دوكا حبيت نخير جامعه واحده اخرى. نورمالمون عن بالكم كامل جامعات وكامل لي دومان واش كاين واش ما كاش. السيت شويه مخربط، شويه ثقيل بزاف. موايان ديالكم كي تكونوا تسجلوا في 20 مينوت حتى نص ساعه وانتم تسجلوا. ثقيل. فوالا شو دوكا وين خرج لي تاع الكونكور. بون نقعد انا سيونس هيوماني سوسيال، فيليال سيونس سوسيال بسيكولوجيك. ايتابليسمون انا نعرف لي زاتابليسمون واش محالين. بون انا خير بليده دو باش نقعد في بسيكو. فوالا بليده دو راه محلين علم النفس العيادي اكلينيكي. ونواسي اونجستري.
السيت ثقيل بزاف، ما شويه كومبليكي مي بون. كيما تعجبكمش هنا سبيسياليتي عاودو سوبريميوها برك. دوكا نوصيو اونجستري، تسمى هاد زوج جامعات اللي خيرتهم انايا نورجستري عليهم. كيما قلت لكم قبيله تقدروا تخيروا حتى 4 جامعات، نديرو فاليدي. ما تقدروش تخيروا تخصصين في جامعه واحده. كي تكونوا تسجلوا بون هنايا راه ثقيل شويه. كي تكونوا تسجلوا كي تكليكو فاليدي ولا انجستري كابابل يخرج لكم ان ميساج هنا ديغور يقولوا لك اسكو تغلقوا الباج ولا تعاودوا تاكtualiزيها. كليكي على اتوندر، ويت، انتظر، باسكو كنت كليكي عليها تعاود ازيرو تعاود تولي للور. هاي لك خرجت فوالا. كيتي لا باج، اتوندر، نستناو. فوالا استنينا. كما قلنا من قبيله تحبوا تزيدوا جامعه انولي لا فاليداسيون واسيو جامعه جديده. ما تحبوش تحبوا تنحوا جامعه انولي لا فاليداسيون تلقاو هنايا كورباي هذيك كليكي عليها تفاصيل الاخر بعد هو سي اونجستري فاليدي. دوكا سويفون. لحقنا l'étape finale, confirmation. Nous vous rappelons que vous êtes sur le point de confirmer votre candidature. Une fois cette opération effectuée, vous ne pouvez plus rien modifier. ما تقدروش تعدلوا. تكليكي confirmer, c'est bon. Les résultats de votre candidature pourront être consultés sur le même espace en utilisant votre email et votre mot de passe. اللي امبريميتيهم قبيله قلنا امبريميو هذيك الورقه ما تنساوش. بون كي يلحق الوقت تاع التريتمون وقتاش تفيقوا بلي وي تريتا ولا لا في ليطاب 5 تدخلوا تلقاو بلي بون في لو مومون تاع التريتمون في لا دات تاع التريتمون تلقاو مكتوب تلقاو لو نون تاع الجامعه سبيسياليتي ومكتوب قدامها دوموند اون كور. هذيك دوموند اون كور تولي اكسبتي ولا ريفوزي ولا تلقاو بلي كيفاش يقولوا له احتياط. فوالا تواسيو كونفيرمي. انا ما نديرش كونفيرمي دوكا باش نواسي دوطخ توتوريال. تواسيو كونفيرمي ومن بعد امبريمي ما دوموند. في الامبريمي تاع ما دوموند تلقاو اسمكم الماتريكول ديالكم الجامعات اللي خيرتوهم الجامعه ديالكم سبيسياليتي ديالكم فيليير ديالكم كلش كامل لي انفورماسيون. اي بون كوراج بور تو الموند. تقدروا تبوزيو لي كيستيون دو بريفيرونس في لو جروب نواسيه من تحت الفيديو تاع اسمه موقع علم النفس والاحصاء للتعليم العالي والبحث العلمي او بيان لي كومونتير في يوتيوب مي ا كونديسيون شوفوا لي كومونتير اللي كومونتاو من قبل واللي جاوبتهم من قبل باش ما نعاودوش نريبيتيو لي ميم ريبونس. ميرسي. السلام عليكم.